سلام كبيداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ هو اليوم الفيديو المنتظر. اليوم اختاريت نهضر لكم على واحد الموضوع اللي vraiment كيضرني في خاطري. كنشوف شي وحده، شي بنت كتبغي شي واحد، ولكن مع الاسف هو كيجرجرها، ما كيخلي فيها غير اللي نسى، يعني ما كيعاملهاش مزيان. هي ناوية معاه المعقول، هو غير كيتفلى عليها. انا اليوم بغيت نعطي نصيحة لهذوك البنات، حتىش كيضرني خاطري. اختي عافاك ديري القيمة لراسك، ما يمكنش واحد غادي يبغيك وانت ما باغياش راسك، impossible. ما يمكنش شي واحد انت ما باغياش راسك هو غادي يبغيك. خاصك اختي تبغي راسك في الاول باش حتى هو يبغيك ويقدرك. ما يمكنش هو يقدرك وانت ما مقدراش راسك. يمكن بزاف الناس ما غاديش تعجبهم هضرتي، ولكن هذا راه الواقع. هذيك انت يا اختي كتبغيه وجالسه معاه ويسبك ويعاملك واحد المعاملة خايبة، ولو كاع تزوجتو غتلقاي مشاكل، ولو كاع تزوجي بيه حتى اشوفك بحال شي وحده كيمسح فيها رجليه. خاصك ديما تكوني عندك الشان ديالك والمرشان كي كنقول. والراجل راه ما كيبغيش، الرجل يحب معذبته، كيبغيش هذيك البنت اللي سهلة اللي كتقولي انا نكون معها بنت الناس وصافي. هو ما كيبغيش هذاك النوع. الراجل خاصو شي وحده اللي تكون قاصحة، اللي يحس براسو ضرب عليها تماره، اللي يحس براسو ضرب عليها تماره باش راه خداها، كيحس دار واحد الانجاز. ماشي نتيا كنتي غير كتسناي يهضر معاك، باغا غير تلصقي فيه. هكا كيفكر هو، ملي كتجيه ساهله كيقول هادي باغا غير تلصق فيا، يعني باغا غير تزوج. راه الزواج ماشي هو كلشي، الزواج راه ماشي هو كلشي اختي في الحياة. خصك تبدلي هاد الافكار هادي. oui، سنة الحياة هي الزواج، ولكن الزواج راه ما عمره ما كان هدف. الزواج راه مكتاب، يعني قدر، ما عمره كان هدف. نهار غادي تقراي وغادي تخدمي غادي تلاقاي بناس وغتلاقاي بواحد من المستوى ديالك، ماشي نتيا كتجلسي في داركم كتهضري مع واحد ما كيعتبركش، كيجي يهضر معاك في وقت الفراغ ديالو، حتى يكون هو مسالي وناعس وواكل مزيان وخرج وصيفط لهذيك البنت تلاقى معاها الاخرى اللي مجرجراه وما بغاتش، هذا يصيفط لك نتيا باش تلاقايه. لا لا حبيبتي لا، خاصك تكوني نتيا ديما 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 ديما، خاصك تكوني نتيا هي اللي معذباه. ومنين يقول لك نتلاقاو، مرة وافقي مرة ما توافقيش، حتىش ماشي نتي ديما مساليه. يصيفط لك message، ما خاصكش يصيفط لك message جاوبو tout de suite، non. يعني مرة جاوبي tout de suite ما فيها باس، mais مرة خليه يتسنى يصوني لك. ماشي فين ما يصوني لك تن تجاوبي نتيا. non حبيبه، non non non. خاصك تعلمي معايا. انا غادي نعطيكم نصائح الا تبعتيها غادي يولي كيحماق عليك، ولكن خاصك ديري فيك شوية النفس. OK، النصيحة الاولى قبل كل شيء خاصك تبغي راسك. بغي راسك اختي، بغي راسك. déjà درت واحد الفيديو حطيت فيه كيفاش نبغيو راسنا، mais غنعطيكم حتى بزاف الناس ما كيقدروش يرجعوا للفيديوهات القدام. انا غادي نعطيك en général شنو تقدري ديري. قراي كتوبه، ديري sport في الصباح، شوفي راسك في المراية، قولي انا كنبغي راسي، انا عاجبني راسي. حبي راسك. بنادم غيشوفك كتبغي راسك وكتحترمي راسك. غادي تقولي لي كيفاش غادي نحترم راسي؟ تحترمي راسك انه ما ديريش شي سلوك خايب قدام راسك، يعني هضري بالطريقة اللي تبغي الناس يهضروا معاك بيها، تمشي بالطريقة اللي تشوفي شي وحده كتمشى بها وعجباتك، لبسي الحوايج اللي شتي شي وحده لابساهم وعجبوك، يعني ملي تشوفي راسك في وسط المراية يعجبك راسك. هذه اول حاجة هي هذه. ثاني حاجة الثقة في النفس، ثقي في راسك واخا تكوني كيف ما بغيتي تكوني، كيف ما بغيتي تكوني. كاين شي وحدات اللي كيقول لي خايبين، لا واه ما زويناش بزاف، غيكون ربي ما يمكنش خلقك هكاك غير هكاك، اكيد غيخلق واحد الراجل كيبغي هذاك النوع ديالك. الثقة في النفس مهمة، تمشي بثقة، تمشيش بحال اللي راكي خايفة. علاش اختي غتخافي؟ تمشي بثقة، ثقي في راسك وتمشي بواحد الثقة اللي العالم كله يتعجب كيفاش هاد البنت هادي كتمشى هكا وكيفاش هاد البنت هادي قوية هكا. عجبتك الحاجة قولي ما عجبتكش قولي لا ما عجبتنيش. نمشيو لهاد البلاصة، انه ما بغيتش نمشي لهاد البلاصة، فرضي الراي ديالك. طبعا ماشي زعما بداك المفهوم ديال رجعي خايبة مع الشخص، mais يكون عندك راي تانتي، يعني ماشي نشربوا هادي نشربوها، نمشيو لهنا نشرب، نمشيو لهنا. وحتى الا تزوجتي كنتي مخطوبه انت وخطيبك، يعني ملي غتولفيه بحال هكاك après غيوليو عندك دراري وغتبغي تقولي له لا هذه ما صالحاش لولدي، هذه ما صالحاش لبنتي، mais انتيا déjà ولفتيه، يعني هو ولف عليك كتقولي toujours نهار تقولي لا ترجعي ما مزياناش. هادشي علاش بغي راسك وفرضي الراي ديالك، ما تخسري والو من الاول. هذه عجبتني زوينة كذا، ما عجبتنيش ما عجبتنيش، نبدلوها نمشيو لبلاصه اخرى. يعني حاولي ما تنازليش على بزاف د الحوايج على قبل راجل. انت تنازلي على بزاف الحوايج وهو ما تنازل على شي حاجة. انت كتاكلي وكتهضري معاه وكديري التليفون في ال charge وتهضري معاه، وهو في الاخر يقول لك انا غنمشي ناكل وندير تليفون يتشارجا ونعاود نرجع نهضر معاك. donc هنا non، هنا كاين فرق، هنا كاين فرق. وانت يا حبيبه ديالي لازمك تضبطي راسك، تشوفي هذا الشيء هذا راه ما مسلككش من الاول. انا فلانه قاده ومقاده، عجبك الحال مرحبا، ما عجبكش الحال مرحبا، ما كاينش غير انت راجل في هذا العالم. وعافاك ملي تبغي تدخلي في شي relation، دخلي في شي relation بنادم اللي قادر يوفر لك شي حوايج، ماشي نتيا كتقراي مع واحد في ال lycée وباغا تدخلي معاه في relation باش تزوج بك. impossible، impossible، ما يمكنش هاد السيد هادي يتزوج بك. هو كيقرا معاك في ال lycée باش اختي هو راه خاص، هو باقي قدامه 20 عام د الخدمة، يقرا ويتوظف وغيشوف وحده صغيرة وغياخدها، وانت هي غتجي تقولي 7 سنين، بعد 7 سنين سمح فيا. c'est normal، انت مصاحبه معاه في الباك وبغيتي اختي تزوجك. non، الانسان كيفكر يدير relation حتى كيبدا يستاجي، كيقرب l'année الاخرى ديال la fac، خدم وبدا كيخدم، هنا فين كنديرو relation. اما هذاك التخربيق تضييع الوقت هذاك، سمحوا لي البنيتات الصغيورين ما يعجبهمش الحال، mais هذه راه حقيقة. نهار غادي تكبروا غادي تعرفوا بلي راني oui كنقول لكم الصراحة. donc دمتم في رعاية الله.